ميسون من بعد مشات الغرفة ديالها غادي تسد عليها. هنا علاء غادي يجي وغادي يطلبها باش تحل، وغتقول ليه لا ما بغيتش نشوفك، سير ما بقيتش بغيت نشوفك. غيقول لها عافاك شوفي انا راه كنبغيك بزاف وبغيت ان شاء الله نولد معاك وليدات. غتقول ليه ميسون ما بقيتش بغيت نشوفك، يلا سير حيدي عليا من هنايا. هنا ميسون مع غادي تدخل الغرفة ديالها، غادي تشوف المفاجاة اللي دار لها علاء، الورود والبالونات وحتى هذوك المونيكات. من بعد ميسون غادي تخرج عند علاء وغتقول ليه اش هاد المفاجاة داير ليا، زعما داير ليا هاد المونيكات، واش كيصحاب لك انا دريه صغير؟ غيقول لها علاء شوفي بركة صافي خاصنا نرجعوا لدارنا. غتقول لي لا ما غاديش نرجع معاك، انا مازال ما سمحتش ليك. هنا علاء ملي غادي يشوف ميسون مازال مصر على القرار ديالها، غادي يهزها، غادي يحاول يديها بز منها وغادي يديرها على كتافو وغادي يديها. ميسون غتبقى تغوت، غتقول لهم عفاكم عتقوني، هذا راه مخشطفني. غيقول لها انا ما غاديش نخليك، اليوم غادي نديك لدارنا. ميسون مازال كتغوت وكتقول لهم واش ما كاينش الشرطة هنا، واش ما كاينش شي واحد بحال اسماعيل وجانكيز. علاء غيقول لها صافي سكتي يا ميسون، ما بغيتكش تبقاي تجبدي ليا سميت هذاك اسماعيل. غيقول لبهار شوفي بهار وجدي راسك وخلينا نمشيو دابا، راه بقات غير نص ساعة للطياره. ميسون غتقول لبهار عافاك عتقيني يا بهار، غتقول لها لا ما غاديش نعتقك، صراحة هادشي اللي سرك نيت، كون ما دارش معاك بحال هكا ما غاديش تبغي تمشي. غتقول لها ميسون ياك اختي انت سقتي واحد الحقيرة، انا ما كنتش ظانه فيك هادشي، تخليتي عليا وخليتيه يدير لي هادشي. علاء هو مازال غادي بميسون وغادي يشوف هذاك الراجل ومراته اللي مازال جالسين وغيبقاو يضحكوا، غيقول لهم يلا بسلام عليكم، كنتمنى تبقاو ديما سعيدين بحال هكا.